نعود لكم مجددا مستمعينا الكرام مشاهدي عدسة الملاعب في هذه التغطية الإعلامية المباشرة في افتتاح أول ملعب خماسي في مدينة الرفاعي. هذه المدينة كما قلنا هي منكوبة من قبل يعني من ضمن الملاعب، أكيد ملعب واحد فقط منتدى شباب الرفاعي فقط بها. والآن الأخ العزيز نواف العويلي أخذ على عاتقه أن يفتتح هذا الملعب الجديد. كل التوفيق إن شاء الله للكابتن نواف العويلي ولشباب الرفاعي. معنا السيد خميس الزاملي رئيس لجنة شباب الرفاعي. اهلا وسهلا ومرحبا كابتن، ومبروك عليكم هذا الصرح ولو شوي متاخر. بسم الله الرحمن الرحيم. بالبدايه احنا نتقدم بالشكر الجزيل الاخ نزار التغطيه الاعلاميه المتميزه، ونتمنى الموفقيه للاخوان في هذا الصرح الجميل. احنا نتمنى ان تكون عندنا هواي ملاعب من هاي الساحات حتى تغطي شبابنا الكثير واجل عدم الانحراف والاتجاه الى الامور الرياضيه. احنا الحقيقه انه مدينه الرفاعي ما عندنا على شايتك ما عندنا ساحات قليله فقط منتدى شباب الرفاعي، وعندنا يمكن بس ساحه خماسي واحده، وهاي الساحه ان شاء الله راح يعني تشيل شبابنا وان شاء الله يغطون. اكيد لجنه شباب الرفاعي متميزه بالبطولات ومستمره، وهذا الصراحه اكيد يضيف لشبابنا شيء جديد يعني كمتنفس عن المقاهي وعن الامور الاخرى والبطاله. ان شاء الله احنا والله امنيتنا ان الشباب يتجهون للرياضه وما ينتهون من شغلات القهاوي والامور الثانيه، وهي يمكن هاي احسن طريقه للقضاء على هواي امور اللي قاعد نواجهها هسه بهاي الايام. وهذا اليوم افتتاح ان شاء الله جميل، راح يصير افتتاح بين رواد الرفاعي ورواد بغداد اللي نرحب بهم بمدينتهم الثانيه الرفاعي، واهلا وسهلا لهم بالتوفيق ان شاء الله. شكرا جزيلا للكابتن خميس الزاملي رئيس لجنه شباب الرفاعي. اذا ان شاء الله على بضع دقائق ونبتدئ هذه الاحتفاليه الجميله.